السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد ووصفات من مطبخ كوثر صديقي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم مزيانه ان شاء الله يا ربي. اليوم غادي نقترح عليكم واحد الطرطه اقتصادية وافكار جديدة. خليكم على الفيديو فرجه ممتعة. خديت هاد الورقة ديال الارز. هنايا درت الماء دافي، درت هنا الالوان ديال باش نخرج البنفسجي، درت الوردي والازرق. هاد ريك paper كيستعملوا الشينوا بزاف في الوصفات ديالهم، وكي حنا كنستعملوه في الحلويات كفكرة باش نخرجوا هذيك الورود منها. خليكم معايا. هنايا درت اللون الازرق في الماء دافي، وغادي نضيف اللون الوردي باش يخرج لي داك اللون البنفسجي اللي بغيت يكون مغلوق شوية ما فاتحش، حيت الطارطه غادي ندير فيها لون فاتح كيدير شوية الوردي. هذاك الشيء درت الوريدات غامقين بهذاك اللون البنفسجي كما كتلاحظوا. هذا هو اللون اللي خرج ليا. صافي هنايا كنغطس هذوك الورقة ديال الارز في داك الماء، وكنخليه حتى يذوب، عاد كنخرجو وكنديرو على هاد واحد papier ديال السيليكون. كنحتفظ به كشكل ورده. كندير واحد الورده هكا كنشكلو بيدي باش من غادي يبس غادي يحتفظ بداك الشكل. صافي هنا ومن بعد صافي كنعملو ها هو كما كتلاحظوا كيفاش تحصلت عليه. كندير الذهبي في الجوانب. صافي كنحتفظ به حتى نزين به الطارطه. بالنسبة للطارطه عملت الغاناش ديال ال chocolat blanc، والمذاق ديالو هائل بزاف، بيتو ليلة كاملة. صافي هنايا درت ganache chocolat اسود، ضفت ليه ماسكاربون حتى هو المذاق ديالو كيجي رائع مع شوية ال vanille. طربته كذلك ganache chocolat noir كيبات ليلة كاملة، ومن بعد ضفت ليه هذا الماسكاربون. كما كتلاحظوا هذا هو الشكل اللي حصلت عليه. المذاق ديالو كيجي زوين باش ندير الحشوه ديال الطارطه. صافي كنستمر هكا حتى نسالي الطراب. كما كتلاحظوا راه بدا كيتماسك. صافي كنخليه جانبا. صافي كنبقى نعمر الطرطه ديالي في الوسط ديالو بالغاناش ديال blanc وسميتو وال ganache chocolat مع الماسكاربون، ودرت الكراميل. صافي هنايا الكراميل كذلك درته منزلي. في الاخر درت فرomboise باش يعطي لي هذاك المذاق كيتواتى بزاف مع الشوكولا. صافي غادي نحتفظ به في الثلاجة حتى من بعد يرتاح شوية، وندير له ال ganache chocolat blanc على برا. ضفت ليه شوية اللون البنفسجي كما ما كيبانش مزيان هنايا في الصورة، كيبان بنفسجي فاتح بزاف. هنايا كناخذ واحد القطعة هكا في الوسط في الطرف هكا، الا بغيتو في الطرف هكا في القنت ولا لتحت، المهم على حسب نتوما كما بغيتو نتوما. انا درتو غير في الواجهة. خديت هاد ال morceau، هاد ال torceau، هاد طرسيتو شوية باش نحيدو. وصافي كنرد نغلفو بالغاناش، وكندير هذاك الحجر ديال السكري نتاع تقدروا تاخذوا تشوبا تشوب الدراري الصغار، تهرسوها تردوه بحال الحجر، وديروا له وتضيفوا له الالوان اللي بغيتو تزينوه. انا خديت له بنفسجي باش يتواتى لي مع الورد اللي غادي نعمل من الفوق، وخليت الابيض هذوك الحجر بويض، هو حلو بحال السكر بحال حلوة. درتو خليته وضفت الورق الذهبي في هكا على جانب باش يعطي لهداك الشكل زوين. خليكم معايا مع الفيديو. وهنايا كندير هذوك الورقات ديال الارز كما كتلاحظوا كيفاش الشكل ديالهم كيجي زوين بزاف. لونته شوية باللون الذهبي، صافي كنديرو في الفوق ديال الطرطه. خليكم معايا تشوفوا الشكل النهائي للطرطه. وهذا هو الشكل النهائي للطرطه بافكار جديدة. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم جديد. الى فيديو اخر ان شاء الله.